مخللات المقدوس على الطريقة السورية، خضرة مع هكايا مرقدة هي والحامض ها هو. فبقوا معايا الاخير الفيديو ان شاء الله. فبسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا اليوم في قناة مباركة البدوية. اليوم ان شاء الله باذن الله غنقلح هاد الحامض من الشجرة هادي وغنرقدو، وغنوجد معاكم المقدوس اللي هو الدنجال على الطريقة السورية. فبسم الله على بركة الله. مشاهدين ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله. يلا بينا، بسم الله على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بسم الله. دابا انا نقطع هاد الحامض راه كانت عامر هاد الشجرة، فقلعتو ديك المرة ما شاركتوش معاكم، فبقى فيها هاد الشيء. دابا غنشاركو معاكم كيفاش نرقد الحامض. بسم الله، توكلنا على الله. هاد الحامض راه بلدي، بسم الله. دابا البنات انا قلعت غير هاد الكميه هادي، فحين ترقدنا منه جيت لقيت عيالات خوتي رقدوا منه، رقدوا الحامض. فدابا بغيت نوريكم مع كيفاش غنرقدوا. بقى هي هاد الكميه هادي، والشيء الاخر انا كنخليه في الشجره كيبقى خضر، ففين ما بغيتو كيعجبني انا نستعمل الحامض الخضر كالحوت وهذا. فين ما بغيناه كنقطعوه من الشجره. هو هذا. دابا خليكم معايا. بسم الله. ها هو دابا الحامض غادي نرقدو. انا درت الماء دابا كيطيب، باش كيطيب الماء وكنخليه يبرد، عاد نضيفو على هاد الحامض وغنوجدو معاكم. والدنجال ها هو. دابا الدنجال ها هو غادي نحفرو، غادي نخويه هكا من الوسط وغنغسلو، ونشوفوا الطريقه كيفاش غندير ليه اللي هو مرقد. والحامض هذا غادي تا هو نديرو مرقد مخلل، والاخر غنديرو بالفلفله الحاره بالنسبه اللي كيبغي الحار. فبقاو معايا. بسم الله على بركه الله. دابا البنات هاني بديت نحفر في الدنجال هكا من الوسط. ها هو على هذا الشكل هذا. بسم الله. البنات اللي ما عندوش هذا الموس هذا ما توفرش عليه، فيمكن لي يدير معلقه. يمكن لك ديري المعلقه تكون بحال هذه المعلقه، هذا الشكل هذا، غير هي ديك اللي كتكون طويله بحال هكا تقدري حتى هي كتقدري تحفري بها كاع الا ما توفرش عندك الموس ديال الحفير هكا. على هذا الشكل هذا كنخويها من الوسط مزيان، وكنكونوا حاطين الماء فيه الخل. كنحط الماء فيه معلقه الخل باش ما يكحلش لينا. هذا الشكل هذا. ونستمروا على هذه العمليه حتى نخلص الكميه اللي عندي.
عمليه تنخلص الكميه اللي عندي ونرجع معاكم ان شاء الله. دابا البنات انا بعد ما خويت الدنجال انا درت الماء ودرت فيه 2 معالق الخل ومعلقه الملحه ودرتو تغلى وهاني حطيت فيه الدنجال. دابا غنخليوه يطيب، يعني الا كنتو نتوما ما بغيتوش تاكلوه بنفس الوقت راه ما غتخليوش يطيب بزاف، غير شويه يتسلق مزيان شويه، ولا بغيتو دغيا غتبقاو تاكلوه بعد يومين ولا هذا راه غتخليوه تيطيب مزيان وغادي يتسلق. دابا ملي غيتسلق غادي نكفيها هكايا على شي شبكه. دابا تشوفوا معايا المرحله وغتخليوه يقطر بالاقل، غتخليوه شي ساعتين حتى يقطر مزيان ينشف. هي اللي غادي باش غادي نعمروه ان شاء الله خصو ينشف من الماء مزيان. دابا بعد ما غيتسلق غادي نرجع معاكم ان شاء الله. دابا البنات ها هما بعد ما تسلقوا، انا قلبتهم على هذا الشكل هذا بحال هكا، وكنخليهم قلت لك ينشفوا مزيان، عاد نرجعوا معاكم كيفاش نعمرها. البنات دابا انا هاني طحنت، هذا غير هرمشتو شويه، غير مهرمش. بسم الله على بركه الله. ها هو بحال هذا الشكل هذا. هذا البنات هما كيعمروه يعني بالقرقاع، فانا خلطت شويه من القرقاع ومن كاوكاو وشويه شي حبيبات ديال اللوز، هرمشتهم على هذا الشكل على هذا الشكل مهرمشين. ها هو البنات قلت لك انا هادشي اللي موجود عندي، فبغيت ندير هاد الوصفه ونشاركها معكم. وكنجيب الفلفله اللي هي هاد اليابسه هذه، ها هي بسم الله، وغادي حتى هي نطحنها بسم الله. حتى هي ها هي طحنتها على هذا الشكل هذا. لا شويه غنزيدها شي شويه بحال ما جاتني شويه مفشه. دابا البنات بسم الله على بركه الله كنجيب هكا الزبديه، هاد الزلافه حطيت فيها هذا هو كاوكاو، وخديت معلقه ديال التحميره ومعلقه ديال القزبر ناشف بهاد المعلقه هذه، معلقه ديال الكمون والملحه والخرقوم. بسم الله على بركه الله. وغناخذ هاد الحار اللي هي الفلفله، الحلقه الاولى والثانيه 3 على حسب يعني الحرور. الصراحه راه كيجي زوين هذا. ها هو نتمنى تكون. وغنجيب شويه زيت زيتيه وغنخلطها معاها هكا بسم الله. نخلطها بحال هكا ماسك معايا الخليط ويتخلط كلشي، الفلفله مع هذا الكاوكاو هذا. ان شاء الله تكون الصوره واضحه هكا. بسم الله. هاكا دابا غنبداو نحشيو ان شاء الله. دابا البنات تقدروا تفتحوها على هذا الشكل هكا بعد ما تصفات لينا من الماء مزيان، ونقدروا نحشيوها هكا
وتكون شي هكايا شي حاجه نحطو فيها او نخليوها هكا ونعمروها على حسب اللي بغيتو. نتوما كما قلت لكم البنات خصكم تخليوه ينشف مزيان هكا. الصراحه جربوا هاد الوصفه راه زوينه، تقدروا تحطوها في اي وقت بغيتو احتاجيتو تاكلوا تحطوه في العشاء في الغداء في الكوتي، يعني اي مائده تبغي تحطوا وقت تبغي تحطوها تحطوها. بسم الله. راه كيتباعني بحال هكا محشي في السوبر ماركي، ولكن في مرجان في هذا في العلب، ولكن من الاحسن نوجدوه حنا بيدينا هكا الحاجه جديده ما فيها مواد حافظه ما فيها والو فيكون احسن. نحاولوا نظبطوهم هكا مزيان. ونستمروا تنساليو الكميه اللي عندنا. دابا البنات ها هوايا ساليت الدنجال ديالي وغنجيب شي فصين ديال الثوم هكا بقشراتهم وغنحطهم بالقشره ديالهم، وغنجيب زيت الزيتون هكا بسم الله غنحط عليه الزيت من الفوق على هذا الشكل هذا ها، وغتخليو دابا بحال مثلا اليوم حتى لغد خليوه برا بلا ثلاجه، حتى لغد مثلا يبات ليله برا هي اللي غتدخلوه للثلاجه واحد يومين وتشوفوا هي اللي بداو تاكل اللي تبداو تحطوا منه كتشوفوا على واحد الطيبه تولي فيه واحد النكهه واحد داك كيولي زوين الصراحه. هو هذا شكل الدنجال ديالنا المقدوس اللي كيديروا السوريين هو هذا، وكنغطيوه بحال هكا وكنخليوه على جنب برا مده ليله كامله اللي غندخلوه للثلاجه او نوليو فين ما بغيناه غادي نحطو منه. فنمشيو للمرحله الاخرى اللي هي ديال الحامض. بسم الله بسم الله على بركه الله. دابا حنا جينا نصاوبوا الحامض. دابا البنات هاد الطريقه هذه كنديروا ليها هكا وكنخليو الحامضه صاينه كنتقبوها هكا بالمشوي وكيبقى بحال هذاك اللي كيتباع برا بحال الا بغينا نعمروها بالهريسه او شي مناسبه عندنا هكا غادي غير نفلحو نقسموها في النص ونستعملوه. كيبقى عندنا حتى العام عامين كيبقى مده طويله زعما الصراحه. هكا كتستعمل المشوي وكتقبوه هكا من الجوانب بحال هذا الشكل هكا الطريقه هذه. عاد الطريقه الاخرى اللي حنا كنديروا هاد الطريقه كنخليو الحامضه هكا مجموعه الصراحه هذا تا هو كيجي زوين بحال ما دابا حنا بعاد على الفيلاج وهذا فداكشي باش كنديرو هكا في الدار. فالا جاتنا هكا شي مناسبه ولا بغينا نديرو شي حاجه هكايا فبلا ما نهبطو حتى الفيلاج باش ناخذوا هذا الشيء هكا داكشي باش كنضطروا نصايبوه في الدار وكنوجدوه فين ما بغيناه كناخذ. ها هي دابا نستمروا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا. دابا بعد ما دارت هذا الشيء غتحط فوق منه الحامض تانا عفوا الملحه
كتضيف هكا. شوف الكميه، خصو الملح هو شويه مزيان صافي. وغنديروا الطريقه الاخرى ديال اللي غادي تفلحوا بحال هكا. بغينا غير نوريوكم. انا كنت في القلعه وجيت لقيتهم رقدوا. ها كدير ثاني هاد الطريقه هذه هكا، كتفرقوا على 4 وكتعمروا بالملحه وكتحط في الباط. على هذا الشكل هذا ونستمروا. دابا البنات غنعاود معكم هاد الطريقه هذه حتى هي. مثلا هذه الشيفلور اللي هي الزهره، او هذه هكا، هذه لفت والزازر هكا قطعته صغيور، وخديت الحامض قطعته شرائح على هذا الشكل هذا. هذا حتى هو كيتحط زوين الصراحه في الطبله هكا. هو غنضيف عليه الملحه وخضره هكايا، وغنضيف شويه من هذيك الهريسه اللي هكا طحنت هذيك الفلفله. ها هي حتى هذا كيجي زوين الصراحه. وغنضيف عليه اللي هي حبه البركه او السانوج اللي هو. ومعلقه ديال الخرقوم هكا، معلقه الخرقوم. وغنضيف عليه شويه ديال الزيت، زيت البلديه او زيت المائده، او نتوما اللي كتبغيو هكا. هاو داك الماء اللي انا طيبناه وخليناه شويه تبرد، وغنخوي عليه شويه. ها هو بسم الله. ها هو غنضيف على الحامض حتى هو. دابا سالينا الحامض حتى هو، هي كتضيف عليه الملحه، كنحطوا عليه الملحه كميه هكا. بسم الله. حنا نكبوا عليه هذاك الماء اللي طاب وبرد، برد هاف شويه، ما بقاش سخون بزاف هكا. صافي نحاولوا نغطيوه بالماء. دابا غنسدوه شويه الزيت على حساب باش ما كيطلعش ديك الجلموده. صافي هو هذا كنغطيو عليه. هذا قلت لك راه باقي عندنا 3 سنين. ها هو دابا غنوريه ليكم. كنجيب بلاستيك وكنغطيهم هكا باش كيديروا، او كنغطيهم هكا وكنخليهم برا. هذا تا هو واحد يوم كامل هي اللي كندخلوه للثلاجه. الصراحه راه كيجي زوين، نفس العمليه الحامض تا هو. ها هو بحال هكا. هذا اللي فيه الخضره اللي غندخل الثلاجه، وما هذا كنخليوه حنا غير برا. قلت لك ها هو خليناه برا. ها هو شتي، هذه راه 3 سنين هو عندنا. ها هذا اللي بحال نفس العمليه اللي درنا معكم اليوم. ها انت هي مقطعه شتي. هاي المهم هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. هذا هو شكل المخلل ديالنا اليوم. ها هو هذا هو المكدوس، هذا هو الحامض. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوناش في الدعم. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.